Now let us start with lecture 4 of chapter 2. The objectives of this lecture is to study speed of convergence, which show how fast the iterations go to the solution. Also, we will study accelerated Newton's iteration for multiple roots, which is a modified version for Newton-Raphson method. Now let us study speed of convergence. What is speed of convergence or order of convergence? It is a measure of how rapidly a sequence converges. يعني هو قياس لسرعة الوصول للحل أو سرعة الوصول للجذر. طبعا المقصود بسرعة الوصول اللي هو عدد الiterations أو number of iterations needed to find the root، اللي هو كم مرة بدي أكرر لأوصل للحل اللي بدي إياه. هلا عشان نعمل هاي الدراسة رح ناخد مجموعة من الاسامبشنز. First, sequence P of n رح يكون في عنا sequence اللي هو P of n where n equals 0, 1 to infinity converges to root P. هلا بكل iteration نشتغلها رح يكون في عنا تقريب للجذر اللي هو P of n اللي هو رقم الiteration اللي احنا فيها. هلا كل مرة رح يكون في عنا P of n. طبعا إذا بنكمل للإنفينيتي أكيد رح نوصل لمرحلة إنه ال P of n تكون هي نفسها الروت الحقيقي للمعادلة. error. الإيرور أو الخطأ هو الفرق بين الجذر الحقيقي للمعادلة وبين التقريب اللي حصلناه بالإيتريشن. طبعا لما نكون إحنا بإيتريشن نمبر n فرح نسميه error RE of n اللي هو زي ما حكينا P الجذر الحقيقي ناقص ال P of n قيمة التقريب اللي حصلناها بهاي الإيتريشن. طبعا الان أكيد رح تكون أكبر من أو تساوي 0 لأنه فعليا ما عنا iterations بالماينس. كمان شغلة رح نفترضها إنه في عنا two positive constants. هلا هدول two positive constants اللي هي a not equals to 0 and r greater than 0 exist. هلا هم رح يكونوا أو رح نستخدمهم كطريقة للتعبير عن speed of convergence. يعني هم بس رح يساعدونا إنه نعبر شو العلاقة بين الإيرور الجديد والإيرور القديم اللي هو بيعبر عن speed of convergence. Then we will have the following relation. Limit of n goes to infinity p minus p plus p of n plus 1 divided by p minus p of n to the power of r, which equals to limit when n goes to infinity for e of n plus 1 divided by e of n to the power of r equals a. هلا زي ما احنا شايفين ال e of n plus 1 هاي بتعبر عن الخطأ بالنسبة للnext iteration، وال E of n بتعبر عن current error أو الخطأ الحالي. هلا بالنسبة لقيمة R بتحدد شو العلاقة بين الخطأ الجديد والخطأ القديم. هلا لو كانت مثلا ال R بتساوي 1 معناته العلاقة راح تكون linear، يعني مقدار الزيادة بالخطأ أو خلينا نحكي مقدار النقصان بالخطأ بكون بعلاقة linear. بينما لو كانت ال R 2 معناته رح يكون عندي هون تربيعي، يعني الايرور الجديد E of n plus 1 رح يكون علاقته بالنسبة للايرور القديم اللي هو مربعه. هلا لما احنا بنحكي عن ارقام اقل من 0 معناته بنحكي عن اجزاء بالعشرة. فهلا لما احنا نربع الاجزاء بالعشرة زي ما بنعرف انه الرقم بقل بمقدار واضح، فهاي معناها انه كل ايرور جديد رح يكون اقل بمقدار واضح عن الايرور القديم او الخطأ القديم، وهذا يعني انه احنا نقترب بسرعة اكبر للجذر. فهلا لما تكون الار مثلا بتساوي 1 بنسمي العلاقة لينير وتعتبر بطيئة، بينما اذا الار بتساوي 2 بنحكيها كوادراتيك وتعتبر اسرع. كل ما زدنا قيمة الار معناته احنا عم نقترب اسرع للجذر. بالنسبة ل constant a، هلا constant a هو بس عبارة عن constant ثابت بحدد العلاقة بين الايرور الجديد والايرور القديم مع speed of convergence اللي هي ال R. The sequence is said to converge to P with order of convergence R. طبعا هاي ال R هي اللي بتحدد السرعة الموجودة عنا، وزي ما حكينا بنرجع نحكي إنه كل ما زادت قيمة ال R بيكون ال speed of convergence أعلى بالنسبة للي موجود عنا. طبعا معنى أعلى إنه عدد iterations أو number of iterations needed to reach the solution is
less أو خلينا نحكي أقل. هلا علاقة جديدة من العلاقة الأولى اللي أصلا موجودة عنا، رح نحكي إنه ال E of n plus 1 بتساوي تقريبا A اللي هو الكونستنت اللي موجود عنا E of n to the power of R زي ما حكينا اللي هي بتحدد ال order of convergence. زي ما شفنا إنه لما ال R equals 1 معناته في عنا linear convergence، ومن R equals 2 معناته في عنا quadratic convergence. With larger R كل ما زادت قيمة ال R sequence will converge rapidly to P. معناته عنا زيادة ال R بتكون زيادة سرعة ل P اللي هو احنا حكينا عنه اللي هو السوليوشن اللي موجود عنا. هلا as an example لو حكينا إنه ال R equals 2 وال E of n equals 10 to the power of minus 2، طبعا احنا بنعرف إنه الريليشن ال E of n plus 1 بتساوي ال A مضروبة بال E of n to the power of R. هلا بما إنه ال E of n عنا اللي موجودة اللي هي 10 to the power of minus 2، فهلا لما هون بدنا نضربها بال R اللي هي بتساوي 2 راح يكون في عنا ال E of n plus 1 بتساوي A multiplied by 10 to the power of minus 4. Convergence rate for Newton's iteration. طبعا احنا شفنا speed of convergence بشكل عام. هلا هون بدنا نبلش نحكي in details بالنسبة لنيوتن-رافسون iteration. Suppose that Newton-Raphson iteration produces a sequence P of n equals 0 1 to infinity اللي هو راح يكون في عنا sequence اللي هو مجموعة من القيم التقريبية للجذر that converges to root P، يعني بالنهاية راح يذهب أو يؤول إلى الروت الحقيقي أو الجذر الحقيقي للمعادلة اللي هو P. هلا إذا كانت P أو الجذر الموجود بالمعادلة هو sample root، وراح نوضح شو يعني sample root، راح يكون عندنا الكونفرجنس quadratic يعني ال R بتساوي 2، يعني راح يكون شوية سريع. هلا العلاقة راح تكون ال E of n plus 1 اللي هو next error بيساوي second derivative للفونكشن عند ال x divided by 2 multiplied by the first derivative للفونكشن عند ال x. هلا هاي هيك مع بعض هي بتمثل الكونستنت اللي سميناه قبل A. E of n to the power of 2 اللي هي نفسها قيمة ال R اللي موجودة عنا زي ما حكينا. هلا الحالة الثانية لما يكون عندي ال P هو multiple root، وزي ما حكيت رح نرجع نوضح الفرق بين sample root و multiple root of order m. رح يكون عندنا ال convergence is linear، وإذا بدنا نشوف العلاقة برضو رح يكون العلاقة بين next error وال current error إنه ال E of n plus 1 بتساوي m minus 1 divided by m E of n. طبعا هنا بحالتنا رح يكون عندنا ال R بتساوي 1 زي ما حكينا. وهلأ بالنسبة لهاي الريشيو اللي موجود هون اللي هو m minus 1 divided by m، هذا هو ال constant اللي حكينا عنه اسمه A. As an example احنا في عنا إذا كانت ال m equals 2 معناته احنا عنا root أو خلينا نحكي multiple root of order 2. What is the speed of convergence؟ طبعا احنا لما يكون عنا ال multiple root of order 2 بنسميه double root، وبهاي الحالة أكيد رح تكون convergence linear زي ما شفنا بالسلايد اللي قبل. هلا هون بدنا نحكي إنه ال f of x بتساوي 0 هذه root of order m. شو معنى إنه يكون عنا root of order m at x بتساوي p اللي هو our root if and only if ال f of p equals 0، يعني قيمة الاقتران عند الجذر بتساوي 0، وهذا الإشي اللي إحنا بنعرفه. هلا لما نحكي إنه multiple root أو خلينا نحكي multiple root of order m معناته رح يكون كمان قيمة المشتقة الأولى للاقتران عند الجذر بتساوي 0، المشتقة الثانية بتساوي 0، لعند المشتقة m رح يضل يعطيني 0. الحالة الوحيدة اللي رح يعطيني فيها قيمة غير الزيرو اللي هي عند المشتقة m. هيك بقدر أحكي إنه الفانكشن له اللي هو multiple root of order m.